السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم ماسك الطين الاخضر. هذا الماسك هذا كيساعد على القضاء على حب الشباب، بالخصوص الحبوب اللي فيه القيح او الحبوب الكبير، وكيصفي الوجه. وهذا الماسك مخصص للبشره الدهنية لانه كيساعد على تقليل الافرازات الدهنية وكيسد المسام وكينشف الحبوب وكيقضي على الاثار ديالها. بالنسبة للبنات اللي عندهم بشره جافة، كنصحهم ما يستعملوش الماء الورد ويبدلوه بالياغورت الطبيعي او الحليب كامل الدسم. طريقه التحضير ديالو: كناخذوا القليل من الغسول كما كتشوفوا معايا، هو فيه انواع، المهم خصو يكون الاخضر. كاين هذا اللي في السوق وكاين هذا. غادي ناخذ ملعقة كبيرة من الغسول، غنضيفوا عليها الماء الورد. بالنسبة للبنات اللي عندهم بشره دهنية، غادي نحصلوا على هذا الخليط بحال هكا. اما البنات اللي عندهم بشره جافة، كما قلت لكم، عوض يستعملوا الماء الورد، يبدلوه بالحليب كامل الدسم او الياغورت الطبيعي. غادي نوضعوه على الوجه خالي من المكياج ويكون نقي مده 30 دقيقه. من بعد نغسلوه بالماء الدافئ، ومن بعد ما تغسلوه ضروري تعملوا الكريم المرطب ديالكم. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. الى عجبكم ما تنساوش الاشتراك بالقناة واللايك للفيديو. دمتم في حفظ الله.